Donc nous avons, puisque comme on a deux titres, titre de l'année, il voit provocation des ventes, au titre de l'année, il voit suivi des ventes. Et que vous voulez dire, je vois une provocation des ventes. Quelle provocation des ventes, je vois provoquer les ventes. Quelle provocation de français, je vois ce que faisait ma provocation, on trouvé augmentation des ventes. On va augmenter les ventes. Les informations que j'ai mises sur le bio-encore, on a une bonne politique commerciale, on a la stratégie commerciale. Je pense que la politique commerciale, donc il y a une bonne politique commerciale, on a la stratégie commerciale. Mais je dis la politique commerciale, elle est basée sur 4 P. Il faut ajouter d'abord les 5 P, idée de packaging, mais on y chacun juste les 4 P, il y a product, price, place, promotion. شنو البرودكت؟ البرودكت هو البرودوي يكون عندك برودوي باهي، البرايس هو البري يكون باهي، البليس اللي هي ديستريبيسيون وين قاعد توزع البرودوي تاعك، والبروموشن اللي هي الكوميونيكاسيون. فوالا، دونك هذه هي البوليتيك كوميرسيال، دونك كل البارتي باش تلقاو عليها في الدوزوان دوسي، كل واحد عليها دوسي، البرودوي دوسي، البري اكسيتيرا. وعندنا سويفي دي فونت، اسكو الفايدة كانت تبيع، الفايدة تبيع وتتبع اسكو البرودوي تاعك الكليون فرحان ولا لا، يعني لازم تعطيه سيرفيس après-vente. J'ai mis service après-vente qui m'a garanti aux réparations de l'école. Mais fini. Mais, نتعداو البارتي اللي بعدها دونك هي قلت لا بروفوكاسيون دي فونت، انت قبل ما تبدا تحب تزيد في البيوع لازمك بيان سور قبل ما تدخل للمارشي تعملوا ايتود دو مارشي، صح ولا؟ تدرس المارشي اللي انت باش تدخل له. اللي تو السؤال اللي يقول اسكو انت تنجم تعطي ان برودوي كي ساتيسفي او بوزوان دو تو لي كونسوماتور؟ مستحيل. يعني انت المارشي شنو باش تعملوا؟ باش تقسموا، كي نقولوا تقسيم المارشي شنو معناتها ديكوباج دو مارشي، ولا نقولوا له ديكوباج دو مارشي ولا نقولوا له سيغمونتاسيون دو مارشي. بعد شنو معناتها سيغمونتاسيون دو مارشي؟ اللي انت باش تشد المارشي على التعريف نتاعها. Segmenter un marché, c'est le découper en sous-ensembles de consommateurs ayant des besoins ou des comportements d'achat similaires. يعني كيف نفس الكومبورتمون d'achat. مثلا صغار، نساء، رجال، بيبي، اكسيتيرا. فهمتني؟ احنا كيفاش نجموا لين احنا نعملوا في السيغمونتاسيون؟ خاطر اسكو كيما انت تدخل المارشي مثلا في تونس فيه 1000 كونسوماتور، كيما انت تدخل في مارشي في الصين اللي هو فيه مثلا 10000 كونسوماتور، اسكو كيف؟ هو مش كيف. دونك اول حاجه اللي permet de déterminer les contenus du marché, يعني الوسع نتاع المارشي نتاعك، وزيد تعرف البوليتيك كوميرسيال ادوبتي، خاطر انت مش كيما البوبليسيتي اللي تعملها للرجال، مش كيما البوبليسيتي اللي تعملها للنساء، فوالا. شنو هما لي كريتير دو سيغمونتاسيون اللي انت كي تجي تقسم بالمارشي نتاعك، شنو هما المعايير؟ عندك لي كريتير ديموغرافيك اللي فيه لاج مثلا moins de 30 ans ou plus de 30 ans، التاي اللي هي اكس ام اكسيتيرا التاي نتاعو، والسكس اللي هما فام او اوم، فهمتني؟ هذه لي كريتير ديموغرافيك. لي كريتير دوردر ايكونوميك مثلا نعطيكم اكزومبل لوي فيتون. لوي فيتون كي تدخل وتلقى السربات ولا التالون تاع النساء يسكو سافرامي، اسكو العباد الكل هذايا؟ لا، دونك الكريتير هذايا دوردر ايكونوميك، النيفو دو في والبوفوار داشا والريفوني اكسيتيرا. الكريتير سوسيو كولتوريل هما العادات والتقاليد والديانات اكسيتيرا. مثلا مستحيل واحد في الهند يجم يعطيهم مثلا همبرجر باللحم المفروم، علاش؟ خاطرهم يعطيو البقره، غادي حاجه بالنسبه لهم مقدسه. كريتير جيوغرافيك اللي هو يقول لك مثلا سواكس، تونس، سونتر فيل، بونليو اكسيتيرا. فوالا. دونك احنا بعد ما عملنا تقسيم المارشي، شنو باش تعمل انت بعد ما قسمت المارشي؟ باش تختار كيما نقولوا سيغمون، تو فا لاتاكي، سيغمون باش تخدم عليه. السيغمون اللي باش نخدموا عليه نسميوه السيبل تاعنا. السيبل هو شنو؟ سي لو سيغمون كيل ديسيد، دونك صدع شكون على لونتربريز ديسيد داتاكي واللي هي تتسمى السيبل نتاعها واللي فيها اكثر نومبر داشتور بوتنسيال. فهمتني؟ بعد ما اخترت السيبل نتاعي بيان سور باش ناخذ الماركتينغ ميكس اللي هما لي فاريابل نتاعنا اللي هما ال 4 بي. قلنا برودكت، برودوي، وبرايس، والكوميونيكاسيون اللي هي البروموشن، والبليس اللي هي الديستريبيسيون. فهمتني؟ هيك نبداو بالاكزرسيس الاولاني. الاكزرسيس الاولاني اللي يحكي على السيغمونتاسيون. انا باش نخدم الاكزرسيس اللي جا في كونترول 2011، دونك كونترول 2011 اللي هو هذايا. شوف احنا نوري قلت لهم هذا ساره sont deux jeunes diplômés de l'Institut supérieur des métiers de la mode désirent réaliser un projet qui consiste à fabriquer, à commercialiser des pantalons. Après une réflexion, et ont décidé de se spécialiser au départ dans la fabrication et la commercialisation d'un seul modèle de pantalon, quel que soit un modèle pour homme ou pour femme. Leur souci est de bien choisir aussi bien le modèle à fabriquer que la localisation de leur magasin de vente. Est-ce que je suis bien au centre-ville ou en banlieue? Suite à une enquête réalisée sur
sur un échantillon d'appareillage de consommateurs, individus, et l'on collecté les statistiques suivantes. Et donc, le total de cas, on a qui fait que le marché, qui fait la segmentation, on a un homme, on a une femme, moins de 30 ans, plus de 30 ans, on fait centre-ville, on fait banlieue. Donc, autre question, pourquoi ces deux promoteurs ont-ils réalisé cette enquête? علاش مشاو عملوا enquête هذيا؟ علاش حسب رايكم؟ باش يعملوا étude de marché. Ben, هما قاعدين يدرسوا في المارشي، ils يعملوا في l'étude de marché، هما قسموا، هما عملوا segmentation. باش يعرفوا شكون باش يتباع؟ يعني يحبوا يعرفوا السيبل. Donc, هي شنو يعني؟ يقول لك l'objectif نتاعي est de déterminer la cible selon des critères de segmentation. وزيد أنا نعطيكم exemple. Est-ce que كيما أنت باش تبيع مثلا المارشي فيه 80 كيما باش تبيع المارشي فيه 600 donc تعرف شنو قلنا l'étendue du marché تعرف شنو صار على المارشي نتاعك وتعرف البوليتيك كوميرسيال اللي أنت باش تخدمها. خاطر مش كيما البوليتيك كوميرسيال للرجال اللي أقل من 30 سنة مش كيما البوليتيك كوميرسيال للنساء اللي أكثر من 30 سنة. صحيح ولا؟ donc nous disons je trouve ces deux promoteurs ont réalisé cette enquête pour déterminer et pour choisir déterminer pas choisir déterminer يحسب ويختار السيبل نتاعنا selon des critères de segmentation pour savoir l'étendue du marché الفلوس نتاع المارشي اللي هو قادم عليه ou pour savoir la politique commerciale à adopter. Mais alors quels sont les critères de segmentation retenus par ces deux jeunes promoteurs? Quels sont les critères de segmentation? Voilà, on a un critère démographique qui dit sexe, homme, femme, c'est le critère démographique. Et on a l'âge, voilà, le démographique qui est moins de 30 ans, plus de 30 ans. On a les critères, voilà, géographique, qui doit centre-ville ou banlieue. Donc, on a le critère, on a le démographique qui fait sexe ou l'âge, on a le démographique qui fait sexe ou l'âge. On a le géographique qui fait centre-ville ou banlieue. Voilà. Donc, il y a deux critères de segmentation. L'économique ou socio-culturel. Mais, selon vous, quel est le segment de marché que l'entreprise a intérêt de choisir? حسب رايك اما هو السيجمون اللي لازم الشركه تختار باش تخدم عليه؟ في السونتر فيل moins de 30 ans. Donc, je trouve le segment du marché que l'entreprise a intérêt de choisir il y a homme في centre-ville moins de 30 ans. Allez justifier votre réponse, car il a le nombre d'acheteurs potentiels le plus élevé du marché de acheteur ce premier acheteur. Voilà. Mais est-il raisonnable? Est-ce que raisonnable? Est-il raisonnable de se spécialiser dans la fabrication et la commercialisation d'un seul modèle de pantalon? Pourquoi? Est-ce que logique? Les شركة هذه les deux jeunes diplômés les trustent chez son يوزعوا un seul produit de pantalon. Est-ce que logique? لا. بملامينا علاش هو ماهوش لوجيك اللي هما يشدوا يسلونكي بونتالون بور فام ولا بونتالون بور هوم؟ علاش ماهوش لوجيك؟ أول حاجة أنا كي نقعد في ان سول برودوي الريسك نتاعي باش يصيرلو يتزاد دي فاسون كي الريسك أنا ما يتباعليش فما ريسك نتاع نون كونتينيتي ديكسبلوطاسيون دو لونتربريز معناتها يعني الشركة تنجم ما تنجمش تكمل الاستغلال نتاعها خاطر أنا كي ما يمشيش البرودوي كنسكرو كهو وزاد شنو آخر أنا كي نعمل ديفيرسيفيكاسيون تاع لي برودوي نعمل بونتالون بور هوم بونتالون بور فام يولي لي كليون فرحان فوالا on peut augmenter la part de marché on peut augmenter les profits ما تفهمين دونك هذوما تعطي كأنه ايكونومي يعني ريبونس كأنه ايكونومي فيها ديفيرسيفيكاسيون فيها تنقص الريسك باش على الاقل انت تنجم تستغل الاكتيفيتي نتاعك فوالا هذايا بالنسبه لنا ليكزارسيس الاولاني. Une bonne politique commerciale خاطر عندنا من فاريابل اللي كنا نعتمدوا عليهم ثلاثه اللي هما برودكت برايس بيس بروموشن. نبداو بالبرودكت اللي هي يعني مش اون فا شوازير اون بون بوليتيك نتاع البرودوي. احنا كنقولوا برودوي لازمكم تعرفوا ان البرودوي نتكون من قداش من فاريابل عندنا 4 فاريابل اللي اثروا على البرودوي. اول حاجه هي الجام دو برودوي. احنا كيفاش نحبوا الجام دو برودوي؟ الجام دو برودوي ماذا بينا تكون ديفيرسيفي وتكون élargie صحيح ولا يعني يكون فيها برشا دي نومبر نتاع موديل يعني نومبر دو برودوي. دونك لا جام دو برودوي كيفاش اون ديفيني لا جام دو برودوي فيها لارجور وفيها لو بروفوندور. نعطيكم اكزومبل نتاع اللارجور شوفي كيفاش مثلا هوني اكزومبل هذاك اللاكس من هوني شعنا هوني عندنا اللارجور ومن هوني عندنا لو بروفوندور. دونك يقولوا اللارجور نتاع دارنو شنو اللارجور نتاعها؟ عندها توينغو عندها كليو عندها ميجا يعني شنو هما لي موديل اللي عندها لي ديفيرون موديل. في الكليو اسكو عندها ان سول موديل؟ في الكليو عندها كليو كلاسيك كليو سبور كليو مثلا فوالا برشا كومبوس اكسيتيرا برشا كيف في التوينغو فما برشا في الميجان فما برشا
برشا. دونك انا شنو باش نعمل باش نلقى نومبر دو برودوي كي يبداو كيف مثلا نقول له الميجال فيها 3 والكليو فيها 3 والتوينكو فيها 3 دونك شنو نعمل لارجور فوا بروفوندور وكيما يبداوش كيف واحده 3 واحده 4 واحده 6 اللي نجمعهم. دونك انا واش قلت هوني قلت اللارجور دو لا غام هو النومبر دي برودوي ريالمون ديفيرون اللي هي تسمى ليني دو لا غام ليني تاع الغام نتاعنا كيما ميجال كليو توينكو. والبروفوندور اللي هو كل نومبر دو برودوي في كل موديل اوكي في كل فوالا. هذا بالنسبه لنا اول حاجه تاثر على البرودوي. ثاني حاجه تاثر على البرودوي احنا بالنسبه للبنات مثلا نعرفوا هيك البارفان تاع التالون جود جيرل معناها نعرفوا كنا نخداوها في فادي خاطر تو سامبلومون هي الاتير لو كونسوماتور سورتو بالنسبه للبنات. دونك شنو اكثر حاجه الاتير هي الكونديسيونمون قلنا هي هيك البلاله اللي هي ديريكتومون مربوطه بالبرودوي. والثانيه اللي هي شنو هي l'emballage اللي هو الباكي. دونك هذوما زوز الاتير كيك سوا en termes de présentation ولا en termes de protection. فوالا. شنو اخر استاذه بالنسبه لنا اللي هي المارك. انا كي نقول لكم حاجه نقول لكم جوست سامبل من غير ما تراو الكتيبه اوتوماتيكمون تعرفوا هذه فيراري. كي نقول لكم هكا من غير ما تراو الكتيبه تعرفوا بي ام دبليو هذه بيجو اكسيتيرا. دونك المارك كيفاش تعطيك؟ المارك elle permet d'identifier et de les distinguer par rapport les concurrents. هيك عليه les produits de marque يعني يفرق par rapport au produit normal. اوكي هذه هكا. شنو اخر زاده اللي يفرق هذه بالنسبه بيان سور للاوروب اكثريه من تونس حكايتنا فرقه ما يتلفتولهاش اللي هي ليتيكيت. علاش؟ خاطر في الاوروب عباد متثقفين جينيرالمون ما ياخذ لك البرودوي الا ما يقرا لك الكومبوزيسيون تاعها. مثلا نيوتيلا يهبط لهم هوني الويل دو بال. انا كي نسالكم واش معناتها ويل دو بال ما تعرفوش. ويل دو بال هي شنو موجوده حتى في الكلوب بون نورمالمون ما نقولش انا الكلوب ما هي شنو هي الويل اللي هي زيت النخيل. زيت النخيل هذايا شنو؟ هذايا سي اون ماتيير اللي هي تؤدي ليوناسيون للكونسير. دونك هما يشلقوا بها جماعه لي فرونسي يشلقوا بها وصلوا حتى جابوها في التلفزه وقطعوا النيوتيلا وقالوا لهم مابقاش نحبوها. علاش؟ خاطر هذايا برودوي يؤدي الماتيير هذايا تؤدي ليوناسيون للكريس كاردياك. بعض يقول لك واش لا ميت لا غالب. دونك ليتيكيت هي شنو؟ elle permet d'informer le consommateur على الكومبوزيسيون تاع البرودوي على وقت الشروفه اكسيتيرا. ما فاهمين يعني ليتيكيت مهمه ياسر في البرودوي. ما فاهمين. هذوما لي فاريابل اللي اثروا على البرودوي كما قلنا المارك وقلنا الجام دو برودوي وقلنا الكونديسيونمون والامبالاج والاتيكيت. احنا نعرفوا بالباهي اللي البرودوي باش نتعلموا الباج اللي بعدها نعرفوا اللي البرودوي عنده ان سيكل دو في كيف في الانسان. يعني يتعدى من شنو؟ يتعدى من كما نقولوا احنا من يكون بيبي وبعد يولي في المراهقه وبعد في كما نقولوا كهل وبعد يولي في الشيخوخه. صحيح؟ كيف البرودوي كيف كل انسان عنده ان سيكل دو في اللي هو يبدا من لونسمون. احنا نقولوا لها لونسمون ولا نقولوا لها انترودكسيون ومن بعد عندنا الكرواسونس اللي هو ولا نقولوا لها ديفلوبمون يعني يبدا يتطور البرودوي. ومن بعد عندنا الماتوريتي او الماتوريتي اللي هي اكثر وحده فيها فلوس هيك عليه عندنا فيها عظمه. ومن بعد يبدا اللي هو باش يكون الفاز دو ديكلان. يعني البرودوي قداش عنده من فاز عنده 4 فاز. انا للاسف الشديد هوني بارتي كوميرسيال فيها شويه حفاظه. يعني لازمك تعرف الكاركتيرستيك نتاع كل فاز ولازم تعرف القرارات اللي انت مش تاخذهم في كل فاز. هيك نبداو بشويه بشويه. علاش؟ خاطر في الدبور هو تلقاه مش يحكي لك كيف شويه يحكي لك ويقول لك شنو هي الفاز وبعد يقول لك شنو القرار اللي انت مش تاخذه. دونك انت لازم تعرف الميزه نتاع كل وحده وتعرف القرار اللي انت كجيستيونير تعرف مش تاخذه. هيك نبداو الاولانيه. انتم بالنسبه ليكم في البرودوي في فاز دو لونسمون ولا في الانترودكسيون فماش شي واحد على يعطي برودوي جديد ما يكونش فيه ديفوات. لازم شويه ديفوات على الاول. دونك شو يقول لك؟ يقول لك البرودوي ني با اكستان دي ديفو. يعني البرودوي ماهوش خالي من الديفوات فيه ديفوات. دونك il contient des défauts. شو اخر زاده؟ لو كو il est très élevé. يعني خاطر انت على الاول ما تعرفش المارشي ما عندكش شكون تشتري وكل شيء. دونك بدك الفايس غاليه. وصلوا انت كي تبدا على الاول اسكو الكونكورونس تكون قويه؟ عادي يحترموك يخليوك وحدك. دونك الكونكورونس اللي فابله. هذه بالنسبه للكاركتيرستيك نتاع الفاز دو لونسمون. مي انت اش تنجم تعمل في اللونسمون؟ انا يقول لي بوبليستي في اللونسمون ننتحر. دونك لازم اول حاجه اللي انت شو باش تعمل؟ باش تعمل ايفور دو ريشيرش اي ديفلوبمون باش تطور من البرودوي نتاعك. احنا مش قلنا البرودوي نتاعنا فيه شويه دي ديفو دونك لازم تطور فيه. وشنو ياخذ؟ انت شو باش تعمل بوبليستي؟ انت اما اش تنجم تعمل؟ تنجم تقعد مثلا في بوتيك تبدا تعرف تقول له اجا ذوق ولا اجا شقول في البرودوي هذا جرب. عرفتي لي سياج لي شامبيون. دونك انت اش عملت هكا؟ زعما فيه كونيتر لو برودوي. ما عملتش بوبليستي مي عرفت البرودوي نتاعك. وشنو زاده؟ حاول تنقص فتره الفعالية. فوالا
صحيح تمشي تلقى دي ايشانتيون ولا يقول لك خذ مثلا دو ارتيكل نعطيك الثلاثه باش اكسيتيرا اسيي دو بيسي ليكون يعني تحاول تنقص في التكلفه باش على الاقل تنجم تربح. هنا بالنسبه للفاز دو لونسمون فوالا. نتعداو للفاز اللي بعدها اللي هي الفاز دو كرواسونس. كي نقولوا فاز دو كرواسونس يعني لو برودوي كومونس ا اتر كونو صحيح ولا والتكلفه كمان انت بديت تعرف المارشي دونك التكلفه تنقص لو برودوي كومونس ا اتر كونو وكي تبدا تتعرف اوتوماتيكمون الكونكورونس شنو باش يصير لها اي فا اوغمونتي. هذوك الكاركتيرستيك نتاعك هوني نجمو نعملوا خاطر بديت تصور في الفلوس دونك تنجم تعمل ليفور دو دونك tu peux accentuer les efforts de publicité. هوني تنجم تعمل publicité وزيد النسبه تزيد تنقص في التكلفه باش تربح زايد خاطر ديما تقول وزيد اللي انت اسكو لوجيك اللي انت تعطي برودوي مازال فيه ديفوي هوني لا لازم تعمل فير اون ميز ديفينيتيف نتاع البرودوي اسمع مينيموم تحطوا لي في كل واحده دو زيدي يعني اون مينيموم. حتى انت تفهمين في الكرواسونس لو نتعداو اعز واحده اللي هي انا بالنسبه لي يعني اعز واحده خاطر اكثر واحده فيها فلوس اللي هي الفاز دو ماتوريتي. دونك الفاز دو ماتوريتي هي كيفاش؟ دونك الماتوريتي اول حاجه التكلفه بالنسبه لنا اسكو شكون غاليه ماتوريتي دونك التكلفه ياسر ضعيفه كما نقولوا مثلا شركه كوكا كولا ولا شركه نسكافيه ولا الكل يفهموا المارشي وكل شيء يعني التكلفه نتاعهم حكايه فارغه. فالكونت الكونكورونس كيفاش باش تكون اشارني يعني قويه على الاخر اشارني يعني فريمون الفي كونكورونس الفي كما نقولوا كوكا بيبسي فانتا اكسيتيرا ما تنجمش تدخل معاه. دونك المارشي كيفاش باش يكون ساتوري لي كونسوماتور سون فيديل فوالا. انا دوك بالنسبه للقرار في الماتوريتي عندكم دو ديسيزيون اللي زادوا تحضرهم لي اي سورتو انا حاجه بهذوم لي دو ديسيزيون اللي اشتراو من هوني هذه الاولى وهذه الثانيه اللي حاجه الاولى والاخرانيه يعني الاخرى خاطر احنا معروف لي البروفيل فا اوغمونتي في الفاز هذه اما هذا بزوج قرارات اللي حاجتي بهم. شنو القرار الاولاني؟ كي كوكا وصلت للفاز دو ماتوريتي وسالي بريسك ما تنجمش تزيد تبيع اكثر من هكا. شو عملت فاز هيك الشله وسوسو ولا حبه الجماعه كل حد يشد التربيجه نتاع صاحبه والصحاب والعائله والكل. دونك شو عملت ابورتي كيلكو زاميليوراسيون على البرودوي ولا عملت كوكا زيرو ولا اللي هو فهمتوني. وزيد نعطيكم اكزومبل انا كجيستيونير مهف نهار خاصيتي انت كي تصور برشا فلوس في بروجي ما لازمكش هكم الفلوس تخليهم هكا لازم ترميهم في برودوي اخر. نعطيكم اكزومبل جروب تريكي اول ما دخل بالنعوره صحيح لا شيريه كي مشيتوا الفلوس وكل شيء دخل في الشوينغا مشاو في الشوينغا بعد تعدى الشهيه ومن شهيه تعدى المقاولات يعني ايش معناتها كل ما يصور برشا فلوس اللي هما في انا فاز تصورهم الفلوس الماتوريتي صحيح لا il va financer le lancement du nouveau produit. Donc هذا اش قلنا les profits générés dans cette phase qui est la phase de maturité doivent être utilisés pour financer le lancement du nouveau produit. Voilà. نتعداو الاخر واحده اللي هي الفاز دو ديكلان يعني ديكلان هذوما الشيفر دافير هذوما يكون عندنا لي زاميام ويكون عندنا الشيفر دافير اي فوا فاز هذوما الشيفر دافير كيفاش باش يكون augmente. نقول لكم من بعد كيفاش تفرقوا بين الفاز دو لونسمون وبين فاز دو كرواسونس وبين فاز دو ماتوريتي خاطر الشيفر دافير كلهم طالع. الوحيده الشيفر دافير اللي هو باش يكون طايح اللي هي شنو الفاز دو ديكلان. علاش؟ خاطر البرودوي اللي ديباسي ساي اسكو فما واحد فيكم مازال ياخذ كاسيت لا ساي دونك البرودوي اللي ديباسي حتى كي نقول لك هاي ب 50 فرنك تقول لي عندي ما نعمل بها صح ولا سليم تقول لي زيد عندي ما نعمل بها الكود بالنسبه لينا ياسر الفي والتوزيع اسكو مازال فما شكون يبيعها لا دونك لا ديستريبسيون اي ريسترانت ولا نقول لها اي ليميتي يعني محدوده ما بقاش فما توزيع. نتعداو شنو القرارات في الديكلان عندكم دو ديسيزيون. انا الكلام ده كله يمشي لي الديسيزيون الاولانيه مش ديما الديسيزيون الاولى ينجم يكون الديسيزيون الاولى كما تنجم تكون الديسيزيون الثانيه. هذا فهمهم انا كي يبدا برودوي ديباسي اللي هو الكاسيت نمشي نستغنى على الكاسيت وناخذ سي دي. دونك فوالا جو في ابوندوني لونسيان برودوي اللي هو الكاسيت وجو في لونسي ان نوفو برودوي اللي هو باغ اكزومبل السي دي صحيح لا. باغ كونتر سي راك المشكله نتاعي مش البرودوي ديباسي لا البرودوي نتاعي لاباس عليه الاورديناتور نتاعي مريقل. اما شنو مشكلتي؟ انا مشكلتي دخل ديريكتور كوميرسيال مثلا اكزومبل ما عرفش يوزع لي ما عرفش يعمل بوليتيك دو ديستريبيسيون باهيه ولا ما عرفش يعمل بوليتيك دو كومونيكاسيون باهيه ولا ما عرفش يفكسي البري الصحيح دي فاصون اسكو باش يبيع لي البرودوي لا الشيفر دافير نتاعي شي يكون طايح مي اسكو سبب خاطر البرودوي ديباسي لا خاطر عندي كيما نقولوا ديفايونس في بوليتيك من لي بوليتيك نتاعي صح واحده من هيك تكتب فيها حاجه مشكله. دونك انت وقتاش لازم تنصحوا ما تقولوش عاد لونسي ان نوفو برودوي تقول له جوست tu dois changer la politique commerciale. تقول لي كيفاش نعرف؟ سهل على الاخر تنظر للدوسيي من بعد وتقرا كان قال لك لي سوليسيون اكتبهم له زوز كان قال لك
Samsung vous fournit l'évolution des chiffres d'affaires de son produit télévision ordinaire durant les 10 dernières années et les prévisions des 2 années à venir. Donc, à partir de l'année 2005 à l'année 2016, on a mis un chiffre d'affaires en milliers de dinars. Mais on va les présenter sur un graphique faisant apparaître l'évolution de chiffre d'affaires annuel. Donc, on a un graphique. Je vais vous tracer un chiffre d'affaires annuel de l'entreprise Samsung من عام 2011 حتى من عام 2005 حتى العام 2016. Donc كيفاش التراساج باش يكون؟ قلنا أول حاجة باش نعملوا أول حاجة بنلوطا les années، بنلوطا les années ومن فوق شنو باش نعمل chiffre d'affaires en milliers de dinars. انتم كي تشوفوا les années منين يمشيو من 2005 حتى ل 2016 وبالنسبة للشيفر d'affaires كي تراهم من 1 يعني من 2 حتى جو كرو ولا من 3 من 3 حتى فوالا لا مش 6 اكثر واحده لا اكثر واحده 10 56 يعني انا مش نمشي من 3 حتى للبليس 11 صحيح دونك انا كي خليت لي شيء تاعي خليت 1 2 3 4 5 6 7 حتى لل 11 اوكي اما انا كي ناخذ كيما هكا ما يجيكمش بيزار سي ان شيفر دافير انويل هكا 1 2 3 مش بيزار دونك هذه اش كتب لي خاطر انا كتبت الفوق chiffre d'affaires en milliers de dinars. عندك حلين تكتب chiffre d'affaires en milliers de dinars وإلا تضرب في الألف. خاطر المليون تضرب في الألف المليون تضرب في المليار 6 أصفار يعني. أوكي ولا 3 أصفار ولا 6 أصفار. أنا شو نعمل هيك لي بوان تاعي في عام 2005 قلنا 3 صحيح ولا؟ في عام 2006 قداش عملنا؟ 4.5 اوكي ابري لي بوان تاعنا كيف في 2007 قداش عملنا؟ 6.5 في 2000 ولا 6.5 اون توك التراساج نتاع لي بوان تاعي الكل اوكي مين في الاخر هكا عملين في 2016 وصل جو كرو 6.1 ولا 6 فوالا هكا في الاخر وصل ل 6 ماشي مين واضح باهي واش قال لك من بعد قال لك اعطيني في كل اعطيني لا دوغي ابروكسيماتيف جو كرو تاع كل phase. Ça va là dans le chemin. Allez indiquer sur la courbe, deuxième question, indiquer sur la courbe les phases du cycle de vie du produit. Mais donc je t'attends une phase. Mais une autre remarque les autres comme t'as il n'est pas nécessairement que le produit passe par toutes les phases. Je m'en ai pas. يعني أنا تبدأ يكون ديما يحطوا يقولوا لي عندنا lancement كل lancement maturité déclin. Là c'est pas vrai. راهو ساعات في الدفوار يجيب لك فاز واحدة، ساعات يجيب لك زوز، ساعات يجيب لك ثلاثة، ساعات يجيبهم لك الأربعة. يعني احنا في الكام تاعنا شركة سامسونج اسكو قال لي نوفو برودوي؟ لا يعني اسكو فما فاز دو لونسمون؟ ما فماش فاز دو لونسمون، يعني نحيها من بالك فاز دو لونسمون ما فماش. دونك احنا مش نبداو من فاز دو اي صحيح اللونسمون تبدا كي نقولوا نوفو برودوي، تو نزيدو نفرقكم تو نكتب لكم بالديتاي كيفاش. بعد احنا دونك اوتوماتيكمون هذه شنو باش يكون؟ فاز دو كرواسونس، خاطر الشيفر دافير هو ماشي وهو طالع. وبعد ليكم باش يحل هكا بريس ستابل 10.56 9.5 هذه ماتوريتي. وبعد باش يبدا يتيح، يبدا يتيح هيك تتسمى ديكلان. دونك راني انا هوني عملتهم لازم نعطي الدوري. دونك من عام 2005 حتى العام 2010 هي سي اون فاز دو كرواسونس. من 2010 حتى 2012 هي فاز دو ماتوريتي. من 2012 حتى 2016 هي فاز دو déclin. عطيتكم رمات قلت لكم راهو il n'est pas nécessairement que le produit passe par toutes les phases. يعني نجم نجيب لك في الدفوات فاز واحدة، نجم نجيب لك ماتوريتي ديكلان، نجم نجيب لك جوست ماتوريتي، نجم نجيب لك كاين ديكلان، فهمت؟ سا ديبون انت والجرافيك كيفاش. باهي تو الكيستيون نورمالمون تبدا الكل يسالوها لي يقولوا لي احنا كيفاش باش نعرفوا نفرقوا بين اللونسمون وبين الكرواسونس وبين الماتوريتي، كيفاش باش تعرف؟ احنا قلنا البوان كومون بيناتهم اللي الشيفر دافير نتاعي شبيك اوغمونت، هذيك البوان كومون بيناتهم. مي احنا بالنسبه لي كي نقولوا فاز دو لونسمون، كي نقولوا فاز دو لونسمون الشيفر دافير اول حاجه كي تجي تحسب لو تو دو كرواسونس انييل، تعرف في الايكونومي تو دو كرواسونس انييل يعني اونتر دو اني سكسيسيف نتاع الشيفر دافير دو لونتربريز تلقاها ضعيف، تلقاها 2% 3% 4% ويزيد معاها يقول لك راهو نوفو برودوي، يعني يزيد ياكد لك راهو برودوي جديد جي لونسي. دونك تو دو كرواسونس كلها ضعيفه والبرودوي راهو جديد، هذه الدولينيه. سينون الثانيه اللي هي قلنا الفاز اللي بعدها اللي هي الفاز دو كرواسونس. كيف انت شنو باش تحسب؟ باش تحسب التو دو كرواسونس انييل نتاع الشيفر دافير باش تلقاها قويه، باش تلقاها 15% 12% 20% اكسيتيرا. يعني وقتاش معناتها الشيفر دافير قاعد يطلع بيتم ياسر قوي، فوالا يعني ياسر قوي. دونك بالنسبه لينا هي شنو باش تكون؟ باش تكون فاز دو كرواسونس. من بعد كي حسبت الشيفر دافير بيان سور احنا اذا الشيفر دافير طلع الاول بيتم قوي على الاخر وبعد بدا يطلع اما بشويه، يعني بعد كرواسونس شنو باش
maturité. Maturité qui dit تحسب le taux de croissance annuel نتاع الشيفر d'affaires باش تلقاها 2%, 1%, 3%. يعني ترجع كيفاش اللونسمون يعني ولا كاني انا واحده هيك تجي على الاول ناخذ من بعدها فهمت باقي دو برودوي وهيك تجي بعد الكرواسونس فوالا. انا كيفاش عرفت يعني انا باش تعرفوا انا كيفاش التقسيم نتاعي انا هذايا كيفاش قسمته نرجع لكم باش تعرفوا كيفاش. دونك احنا كان جيت لي هذا التو دو كرواسونس اللي جيت نحسب انا هوني بين 9.5 و 8 تلقاها قويه يعني كان 9.5 الى 8 على 8 فاصون تلقى التو دو كرواسونس قويه. بالطبع كي جيت تحسبها بين ال 10 و 9.5 ولا بين 10.5 ولا 10 تلقاها ضعيفه. احسب تلقى الجستيفيكاسيون تاعي ما جايبينها. هذايا اللي حبيت نفهم كيفاش انا قسمت لي فاز. بعد قال لي اكسبليكي brièvement chaque phase. يعني شنو نعمل؟ باش نعطيو الكاركتيرستيك دو شاك فاز. ذكروني راكم تذكروا على عطيوني الكاركتيرستيك نتاع الكرواسونس. شو قلنا؟ لو برودوي كومونس ا اتر كونو التكلفه تنقص effectivement والكونكورونس تطلع. هذه بالنسبه لنا للكرواسونس. الماتوريتي قلنا لي كونسوماتور سون fidèles, le marché il est saturé et une concurrence acharnée ou التكلفة نقصت. Mais une phase de déclin, je trouve la caractéristique, le produit il est dépassé, التوزيع limité, distribution limitée, وبالنسبة لي التكلفة حتى كان نقول لك 50 فرنك ما تاخذهاش، elle est élevée. واضح الكاركتيرستيك. بعد قال لك autre question. Donc قال لك quelle est la solution؟ قال une seule solution، أعطيني solution واحدة envisagée par l'entreprise pendant les années à venir. أعطيني solution واحدة باش انت تقترحها للشركه في الاعوام الجايه. يعني انت كي مش نقولوا الاعوام الجايه انت يعني مش تفضل اما اعوام اخرى عوام واحنا اخرى عوام في اما فاز فوالا ديكلان. يعني لازمك ديما كي تجي تخدم ديما تشوف شنو في اما فاز انت ما تنجم تعطيه ديسيزيون ولا سوليسيون ولا مثلا في اما فاز وحاجته سوليسيون واحده. احنا ديكلان قداش فيها من سوليسيون؟ زوز. يا قلنا abandonner le produit ou lancer un nouveau produit يعني تعطيه produit جديد surtout والا changer la politique commerciale. وقت كي نقول لك واحده برك دونك لازمك باش تتاكد لازمك تقرا الدوسيي اللي بعده. فوالا هوني قال لك راهي l'entreprise décide de lancer un nouveau produit smart télévision. علاش؟ فوالا يعني هوني on va voilà abandonner le produit ou lancer un nouveau produit. خاطر هو كي يخدم بالتلفزيون نورمال الكبيره l'ancienne ولا يخدم بالسمارت تلفزيون. اوكي باش يبدلها يعني حتى ايه واضح. دونك هوني شوف نقولوا في السوليسيون il doit abandonner le produit voilà télévision ordinaire et lancer le nouveau produit smart télévision. Mais هوني تعدوا لي بعدها. Alors devant cette situation le produit télévision ordinaire est en déclin. Donc هوني est en déclin. Et l'entreprise décide de lancer un nouveau produit smart télévision à partir de l'année 2015. يعني مش عامل lancement جديد. Pour ce faire, elle a consulté un cabinet de gestion pour la réalisation d'une étude sur les points suivants. Choix du prix de vente, une fraction du prix de vente de le produit JDI, ou chacun le canal de distribution JDI. Sachant que l'entreprise désire réaliser un bénéfice de 500 dinars par unité, peut-être par 500 dinars, ce qui représente un taux de marge de l'ordre de 20%. En question, quels sont les modes de fixation du prix? Je mets les modes de fixation du prix. يجيو تاكسيون البري شنو الحوايج اللي نعتمدوا عليهم؟ أول حاجة نجم نبيع بخسارة أنا ما نجمش يعني أول حاجة هي الكو دو ريفيان. ثاني حاجة لا الكو دو ريفيان والمنافسين اسكو نكبر وحدي معايا كونكورونس وشنو يحل اللي هو الطلب اللي هي دو دوموند. دونك بور فيكسي لو بري فونت وين ياسين عندنا ثلاث حوايج اللي هما شنو عندنا الكو دو ريفيان عندنا الدوموند وعندنا الكونكورونس. هذوما بور فيكسي لو بري شنو les critères qui t'appellent. Voilà. Mais moi je vais calculer le coût de revient unitaire prévisionnel. Il faut que je fasse le coût de revient unitaire prévisionnel. شو أهم حاجة باش نخرج. أول حاجة قداش الكو دو رevient عنده الفورمول؟ زوز. Il y a coût de production plus frais de distribution. Voilà le coût variable unitaire plus coût fixe unitaire. Ben احنا هون اللي عندي الأولى اللي عندي الثانية. لازم منين باش نخرج؟ من البينيفيس باش نخرج منين؟ من تو دو مارش. كي نقولوا تو دو مارش هي شنو الفورمول نتاع تو دو مارش؟ شنو الفورمول نتاع تو دو مارش؟ هوني دوميامون تو دو مارش هي مارج بينيفيسيير خاطر انتربريز اندستريال هوني. دونك تو دو مارش خاطر هوني شركة صناعية نتاعنا
taux de marge, marge bénéficiaire, un coût de revient, effectivement. Et le taux de marge, on fait comme 20%, il est rabais 0,2. Le marge bénéficiaire, il y a 500. Le coût de revient pour les marges. Donc, je vais le coût de revient, je change, et je change 500 على 0,2 باش تلقى 2 ملايين و500. يعني تتكلم عليه بلوكاج 2 ملايين و500. بقى يعطيني لو بري دو فونت سهل على الاخر باش نخرج لو بري دو فونت. دونك شوف باش نعمل بري دو فونت هي باش نخرج ثمن البيع. دونك باش نعمل كو دو ريفيان بلوس المارج بينيفيسيير يعني انا كنت عليها 2 ملايين و500 ونحب نربح 500,000. دونك البري دو فونت يونيتير اللي هو كذا يعني انا لازم نبيع على التلفزيون 3000 دينار. اوكي؟ وي. بعد ما خرجت البري دو فونت قال لي عطيني تو دو رونتابيليتي. شنو فورمول تو دو رونتابيليتي؟ Formule de taux de rentabilité. Résultat de prix de vente, effectivement. Donc, résultat unitaire à prix de vente unitaire pour le résultat global à le chiffre d'affaires. Ça va là? Voilà. Mais, qu'est-ce que vous faites? Résultat unitaire, il y a 500. Le prix de vente, il y a donc, il a cette transmis à la détermine, pas de chaque 0,16. 16 زيدي برشا اي 16 فوالا 6 يعني سوا 16.67%. ما قلنا في البورسنتاج دو شيفر ابري لا فيرغول واحنا نعملوا العدد الخامس ونوصلوا له باش نعرفوا نعملوا لارونديسمون على اوكي. دونك هذه تو دو رونتابيليتي. بين نرجعكم للكيستيون الاخرانيه اش قال لو بري مينيموم هو سي لو كو دو رevient اللي احنا ديجا قيناه et de l'ordre de 2500. C'est déjà pas mal, sachant que l'entreprise estime que le coût variable unitaire est de l'ordre de 70%, il y a le coût variable unitaire, ça va devenir le coût de revient, et que les charges fixes seraient de l'ordre de 2,250,000,000, déterminer les quantités prévisionnelles à vendre. Donc, moi, je parle de le prix de vente minimum, le prix de vente il est de 500, le coût variable de l'organisme de salaire de le coût de revient, les charges fixes globales, on a le quantité prévisionnelle à vendre. Et là, je suis smart. Je vais vous dire les questions liées. On a 70%. Le coût variable. On a 30% في الكو فيكس. بهالكلام فيك يعني انت اول حاجه تحب تخرج نخرجوا الكو فاريابل واحد والكو فيكس وحده. دونك شوف نعمل باش نحسبوا الكو فاريابل unitaire. خلي ما قلنا احنا يمثل 70% من الكو دو ريفيان. الكو دو ريفيان هو فيديو بري دو فونت مينيموم يعني نعمل 500 في 0.7. دونك باش نلقى 1750 دونك دينار. هذه بالنسبه للكو فاريابل unitaire. الكو فيكس unitaire عندك حالي يا تشد 2,500 تضربها في 0.3 تعملها في 30 على 100 ولا عندك طريقه اخرى اللي انت تعمل 2,500 تطرح منها الكو فاريابل صح ولا؟ دونك انا باش نعمل 2,500 باش نطرح منها الكو فاريابل نلقى الكو فيكس unitaire اللي هي 750 دينار ومن بعد باش نخرج الكونتيتي سي كونتيتي شنو نعمل كو احنا ما باش نخرجوا الكو فيكس جلوبال نعمل كو فيكس unitaire في الكونتيتي. دونك انا العكس انا باش نعمل كو فيكس جلوبال 2 مليار و250 دونك باش نقسمها على الكونتيتي اللي هي على الكونتيتي اللي هو 750 يعني كو فيكس جلوبال على كو فيكس unitaire تبقى الكونتيتي اللي هي ايغال 3000 télévision. 3000 télévision. Voilà. Voilà. Oui. C'est bon. Voilà. Prix. On a pour fixer les modes de fixation du prix. Fiche on facture le prix selon nous. On a fait une facture le prix. حسب le coût de revient. حسب زاد concurrence. حسب demande. Voilà. Et le vidéo de l'olivier. Quand on facture selon le coût de revient, est-ce qu'on peut fixer un prix inférieur au coût de revient? Déjà, le coût de revient, c'est le prix plancher auquel l'entreprise ne peut pas descendre. Et à l'histoire, il va toujours choquer l'entreprise, sinon il va réaliser une perte. Donc le prix de vente est le coût supérieur au coût de revient. Mais quand on parle par rapport au concurrent, elle est facile par rapport au concurrent, on a trois stratégies. Déjà, je me فاكسي نفس السوق الى الكونكورون، نجم نفاكسي ان بري اكبر من الكونكورون، ونجم نفاكسي ان بري اقل من الكونكورون. فوالا انت في الباك 2012 برانسيبال l'entreprise يقول لك elle désire s'aligner à ses concurrents. Je معناتها l'entreprise
s'aligner à ses concurrents, elle va fixer le même prix de vente. Qui كلمة s'aligner, ذاك اللينيا يعني انتوا وياهم مش تفكسوا كيف. Donc تسمى politique d'alignement. Je parle d'alignement يعني je fixe le même prix que les concurrents. نفس الحكاية. sinon حماد يعطيك تدخل السوق التونسية باش تدخل قال لهم أرخص الأسعار عندي. Donc هو شعمل باش تدخل السوق. تسمى شنو هي stratégie de pénétration sur le marché بأن prix أقل من concurrent. Donc c'est ça la stratégie de pénétration sur le marché. يعني باش تدخل للمارشي باش تقتحم المارشي لازم تكون أقل من concurrent. Sinon إذا أنت مثلا نقولوا فيراري تتباع لك 500 مليون 600 مليون لازم تلعب لك على البري يعني يكون أقل. دونك البري نتاعها باش يكون أكثر من concurrent. يعني باش تلعب على البري على الكاليتي والإنوفاسيون وكل شيء. دونك هيك تسمى بوليتيك ديكريماج. ليكريماج اش معناتها يعني أنت عندك ان بري أكبر من concurrent. واضح؟ كان انا ما يهمنيش في الكونكورون انا خليت بعين الاعتبار الكونسوماتور شي تسمى هذايا تسمى حسب الدوموند اللي انا مش نختار لو بري بسيكولوجيك ولا لو بري داكسبتابيليتي اللي هو سي لو بري اكسبتي بار لو نومبر داشتور بوتنسيال لو بلو élevé يعني ان بلو غران نومبر داشتور واضح فهمي دونك قداش عندنا من كريتير دو فيكساسيون دو بري فون عندنا ثلاثه كو دو ريفيان وكونكورونس ودوموند دونك احنا باش نبداو ناخذ اكزرسيس على البري بسيكولوجيك هذا البري بسيكولوجيك انا مش عندي ان برودوي دونك هوني نمشيو للباج هذه فوالا هذه هي دونك هذه هي باش نفهموا الحكايه كيفاش هوني عندكم طبعا شوازير نمشي معاها فوالا donc quand une entreprise est amenée souvent à faire une étude de l'aptitude de consommateur يعني القدره بتاع المستهلك acheter son produit sac pour femme pour se faire deux questions sont fréquemment posées هوني اول حاجه لازمكم باش ما تحشونيش راهو هذو لي دو كيستيون هما اللي يتسالوا في اللونكيت يعني انا اللي نسالهم كي جيت نسال العباد اسكو تشري ولا ما تشريش مثلا نعطيكم اكزومبل انا كي نقول لك ستيلو هذا مثلا ب 500000 تقول لي ليه باش يكتب وحده وما ياخذوش يعني السؤال الاولاني انا سالته لك في اللونكيت او ديسو دو كيل بري شنو السوق اللي اكثر منه اللي انت ما تشريش البرودوي خاطرك تقول عليه ترو شير يعني الكيستيون الاولاني شنو السوق اللي اكثر منه تيل فاصون تقول البرودوي غالي ما نشريش السوق الثاني شنو السوق اللي اقل منه تيل فاصون انت ما تشريش البرودوي خاطر تقول راهو دو موفيز كاليتي يعني انا كنقول لك هذايا مثلا ستيلو ب 50 فرانك تقول شي كاليتينو ويقص فهمنا فوالا دونك الكيستيون الاولى تحكي على ترو شير شنو السوق اللي اكثر منه اللي هو تيل فاصون تقول ياسر غالي الكيستيون الثانيه شنو السوق اللي اقل منه تقول دو موفيز كاليتي بالكم ركزت على شنو يقلبوهم دونك ركز مفيد للكيستيون راهم يقلبوهم اسمع يقلبوهم يعني يوريني يعطيني لك الكيستيون اللي جاوبوا قالوا دو موفيز كاليتي شنو السوق اللي اقل منه تيل فاصون تقول موفيز كاليتي والثانيه اللي ترو شير ودونك قلت عليه يعني فيها دي تروك الحكايه فهمت هوني قال لك ces deux questions sont posées lors d'une enquête, une enquête effectuée auprès d'une population à l'échelle d'une personne, 400 personnes, sur l'intention de l'achat d'un produit où les résultats طويل في التابلو هذايا أما الريزلتا البري يمشي من 20 دينار حتى ل 900 دينار حتى ساعة بربري كمان هوني شنو اللي قالوا ياسر غالي لوجيكمون أنت كل ما تزيد في السوق كل ما العباد يقولوا غالي النمبر تاعهم شو يزيد فهمنا وكل ما أنت قاعدة تزيد في السوق اسكو يجي نقولوا دو موفيز كاليتي لا بالنسبة لي كل ما يغلى السوق راهو برودوي دو كاليتي باهي دونك احنا هو نعملوا لو بري بسيكولوجيك انا باش نخدمكم لو بري بسيكولوجيك على زوج وحيد باش نخدموا لو بري بسيكولوجيك اون نومبر باش نخدموا لو بري بسيكولوجيك اون بورسونتاج انا باش نبدا بالنومبر شوف كيفاش لو بري هذا البري 20 50 كل شيء اعطيكم هوني مكتوبين باهي دونك باش نجاوب اللي جاوبوا على الكيستيون الاولى اللي هما قالوا ياسر غالي هذا اسكو مش ياخذوا من عندك قالوا ترو شير هذوما مغشين قالوا لا ما ياخذوش من عندك دونك باش نكتب النومبر نتاعهم باش نكتب 0 0 0 32 voilà 47 on bat 64 on bat 78 on bat 89 on bat 55 on bat في الاخر عندنا 35 والتوتال نتاع النومبر صافي هو التوتال العباد اللي سالناهم احنا قداش سالنا 400 فوالا هنا عندنا 400 دونك كي نقولوا كوميل كرواسون قلنا احنا هو كل ما نزيدوا في السوق كل ما هما يزيدوا كوميل كرواسون يعني احنا ماشيين واحنا نزيدوا دونك شنو باش تعمل؟ الاولانيه نكتب 0 5 كوميل كرواسون باش تكتب 0 on va 0 plus 0 0 0 plus 0 0 0 plus 32 32 plus 47 79 79 مع 64 احسبوا يعني 79 مع 64
لا يشبه هذه في البلان d'amortissement. 120. 143 143 زيد 78 143 224 لا 79 مع 64 أصل الزجاج ماشي هكا استفادي 79 مع 64 143 143 مع 78 221 221 مع 89 310 310 مع 55 365 365 مع 35 في الاخر تلقى ال 400 يسالنيهم ديما تلقى في الاخر 400 يعني عندك حلين يا من الفوق انت تجمع يا من اللوطه كي تحب تبدا اللوطه هوني وانت تطرح 400 الى 35 تلقى 365 واضح انت باش تكتب النمبر نتاع العباد اللي قالوا دو موفيز كاليتي يعني كيف حتى هذا ما كيفاش يشريو من عندنا النمبر نتاعهم 95 75 64 56 52 30 17 8 3 0 والتوتال نتاعهم ايجال 400 باهي الكمل ديك فاسون عندكم حلين يا تكتب العباد يسالهم اللي هما 400 وتطرح هذه هكا 400 ولا 75 ولا تجمع اللوطه effectivement كيفاش تجمع اللوطه اسهل 0 0 plus 3 3 3 plus 8 11 11 plus 17 28 28 plus 30 58 58 plus 50 donc là plus 52 58 100 110 ça va là 110 plus 50 plus 50 166 166 مع 64 230 230 مع 75 donc 305 305 مع 95 400 voilà باهي هوني كي نقولوا نون اشتور اللي هما قالوا والله ما نحتاجوش ناخذ من عندك شكون اللي قالوا ما نشريوش هما اللي قالوا ياسر غالي واللي قالوا دو موفيز كاليتي يعني احنا باش نجمعوا لي دو كومول باش نجمعوا الكومول ديك فاسون باش نجمعوا الكومول كرواسون صفر مع 400 400 هذه 400 الاخرى 305 الاخرى 230 دونك باش نجمعوا لي دو كومول الاخرى 32 مع 166 100 198 والاخرى 189 والاخرى 143 مع 58 201 وهوني 224 مع 28 249 310 مع 11 321 الاخرى 368 والاخرى 400 وهي ما حدش اوكي واضح باهي اذا شتوه بوتنسيال احنا جمله قداش سالنا جمله 400 اللي ما يشريش تبقى لي مش يشري خاطر احنا نورمالمون كي نجمعوا اللي يشريوا واللي ما يشريوش مع بعض ما قداش نلقاهم 400 دونك نعمل 400 ل 400 هوني حتى واحد ما يمشي يشري من عندي هوني 95 هوني 170 صحيح ولا هوني 400 ل 192 202 ومن بعد 400 ل 189 211 و400 ل 201 199 400 ل 249 151 لا لا 151 400 ل 321 79 400 ل 368 130 donc le prix psychologique نجيو نختاروا le prix psychologique ولا سميناه le prix d'acceptabilité هما أكثر عباد قالوا نشريو وأقل عباد قالوا ما نشريوش donc أكثر عباد قالوا نشريو 211 وأقل بصراحة هي ديما تقابل كما نقولوا أقل عباد قالوا ما نشريوش يعني يكونوا أكثر عباد قالوا إيه مش يكونوا أقل عباد قالوا لا donc هوني يعطي 189 أقل واحد كان جيت كابتو donc le prix psychologique بتاعنا اللي هو باش يكون قداش 300 donc elle change le prix psychologique là est égal 300 dinars car il est accepté par le nombre d'acheteurs potentiels le plus élevé du Marrakech de 111 acheteurs donc je vais te le commentaire donc le commentaire change donc voyez je prends là le prix psychologique donc juste le prix psychologique voilà je prends le prix d'acceptabilité hein le prix psychologique voilà le prix d'acceptabilité au prix d'acceptabilité est 300 dinars car il est accepté par
le nombre d'acheteurs, voilà, nombre d'acheteurs potentiels, nombre d'acheteurs potentiels, voilà, le plus élevé, il y a 211 acheteurs. Ok, voilà, 211 acheteurs. هذا هكا هذا كي كمان البلي psychologique du nombre d'effectifs سهل donc je vais vous faire le psychologique exprimé en pourcentage donc je vais تخدم نفس الحكايه صحيح انا تو مش عامل لكم كوبي كلي كيما الساعه بالضبط donc باش نكملوا عليا النمبر تاعو يقولهم لي النمبر 0 0 0 0 32 37 64 47 اي 47 هاي 32 on va 47 on va 64 78 on va 89 55 on fait le nombre 35 cas mais total on terme moi 400 mais il en a un petit total c'est je fais mais une corrélation on a un chiffre de 0 plus 0 0 0 plus 0 0 0 plus 32 32 32 hein rapide نفس الحكايه على الاول كيف 32 plus 47 اللي هي 79 79 مع 24 قداش 143 200 221 مع 310 365 ونلقى 400 يوصلنا لهم الحاج نبيع فوالا باهي نقيدوا واحد المره الاخرين هوني عندنا 95 75 64 56 52 30 17 8 3 0 التوتال نتاعهم 400 الكمية دي 300 قلنا اصلا نبداو من الاولى كي تبدا هكا جامي انكونيو 0 plus 3 3 plus 8 11 11 plus 17 28 28 58 on parle 110 on parle 166 230 305 400 باش نلقاو البورسونتاج نتاع الكومون سي نعرفوا تشد الكومون هنا تشد الكومون على التوتال على 460 يعني تكون على 400% مش تكون 0% هذه 0% هذه 0% 32 sur 460 اي تكون 32 sur 460 32 sur 460 8% اللي بعدها 79 على 400% 79 على 400 19 75 اللي بعدها 143 على 400% 35 35 75 اللي بعدها 291 على 400 220 55 25 اللي بعدها 310 على 400 ودقة 365 على 400 voilà 91 25 voilà allez mais التعداد اللي بعده شنو قال لي في الكمية 400 sur 460 100% هي هوني 0% اسكو اللي 76 25 الاخرى 230 على 400 57.5 اللي بعدها 166 على 400 41.5 اللي بعدها 110 على 400 27.5 58 على 400 14.5 28 على 400 7% 11 sur 400 75 3 على 400 75 hein ben voilà je parle non acheteur في المرة مش نجمعوا les deux cumulent اما 1% يعني مش نجمعوا D plus le G D plus G نقراو non acheteur en pourcentage donc الوليدية مش تكون 100% اللي سهلة اللي بعد 76 فاصل 25 سهلت عليهم المسؤولية واللي 57.5 اللي بعد شوف شنو 8 49.5 اللي بعد 27.5 مع 19.75 اللي 19.75 بلس 27.5
50 25 اللي بعدها 7 مع 55 فاصل 25 7 مع 60 فاصل 25 اللي بعدها 2 فاصل 75 مع 77 فاصل 5 فاصل 5 80 25 اللي بعدها دونك عندنا 91.25 مع 0.75 باش تطلع 92 وهي باش تطلع ولي 100%. هاي شنو عرفنا شنو نعرفوا كي نجمعوا النون اشتور مع الاشتور هالمره مش عارفين 100% باش تطلع بالبورسنتاج دونك نعمل 100% الا اللي ما يشريش دونك خليه يشري دونك 100% الا 100% هو زيرو الاخرى هي كيف زيرو وهذه 8% ساهل كنتم كم تحسبوا لي الباقي دونك 100% الا 76.25 اي قداش؟ 23 باهي 100% ل 57.5 لا 57 42.5 اللي بعدها 100% ل 49.5 فوالا الاخرى 100% ل 47.25 نعم فوالا باهي اللي بعدها 100% ل 50.25 49 75 اللي بعدها 100% ل 62.25 اي 100% ل 80.25 voilà 19.75 ان شاء الله تجيبوا لي في جيستيون دونك البري بسيكولوجيك هما اكثر عباد قالوا نشريو اقل عباد قالوا ما نشريوش انا هوني اون بورسنتاج دونك اكثر عباد اللي بالبورسنتاج نتاع الاشتراك 52.75 هي اقل بورسنتاج 47.25 قالوا ما نشريوش دونك باش تطلع هي بينها 300 دونك شو نقولوا لو بري داكسبتابيليتي ولا البري psychologique نتاعي راهو 300 دينار علاش justification car il est accepté par le pourcentage d'acheteur potentiel le plus élevé. Voilà. Une politique de distribution, il faut أول حاجة باش نبداو بالكنال. ايش معناتها الكنال؟ شنو تعريف الكنال؟ هي ثنية كنقولوا هو سي لو chemin parcouru par l'entreprise اللي هو البرودوي c'est le chemin parcouru par le produit allant du producteur au consommateur. يعني الثنية اللي تعدى منها البرودوي من المنتج للمستهلك فهمتني؟ دونك كنقولوا كنال قداش عندنا من تيب دو كنال؟ عندنا 4 من l'entreprise des consommateurs هذا c'est un canal direct ولا نقولوا له canal ultra court. donc نقولوا له canal direct ولا نقولوا له ultra court. اوكي هذا لي بي دونك يقال لي جوستيفي كان في الكل يقول لي جوستيفي يقول لي زيرو انترميديير فما حتى وسيط بيناتهم بين كان من لونتربريز لي ديتايون للكونسوماتور هذا سي ان كانال كور علاش خاطر كان قال لي جوستيفي نقولوا فما يساجي دان سول انترميديير كان من لونتربريز ليكزيرسيس لي ديتايون للكونسوماتور هذا سي ان كانال لون يقول لي جوستيفي نقولوا يساجي دو انترميديير وكان من لونتربريز ليكزيرسيس لو سيمي جوستيفيس لي ديتايون للكونسوماتور هذا سي ان كانال ultra long اللي هو قداش فيه من الرياليات ديالها قبل ماشي اوكي كيف نقول لكم كو فورمتي لونسومبل دي كانو هذوما لونسومبل دي كانو شعطيوني يبدا كانال مع كانال شعطيني لونسومبل دي كانو يعطيونا ان سيركوي دو ديستريبيسيون شنو معناتها سيركوي دو ديستريبيسيون يعني هو سي لونسومبل دي كانو يعني فماش كانال واحد فما مينيموم زوج كيما في بالك 2009 نعطيكم الرمال بالك 2009 اش قالوا لهم راهي لونتربريز باش تبيع للغروسيست اي او غروند سيرفاس اللي قالوا لهم غروسيست وغروند سيرفاس يقولوا غروسيست وغروند سيرفاس بالنسبه لنا قالوا لهم في كيستيون schématiser le circuit de distribution. أول حاجة كي تلقى كلمة circuit de distribution est-ce que فما un seul canal؟ فما minimum 12 ايش قلت لك؟ قلت لك l'entreprise تبيع للغروسيست وتبيع للغروند سيرفاس دونك كي قال لك الغروسيست الكانال الاولاني هو سي كانال شنو؟ اي كانال اون بوز انترميديير وكي قلت لك الغروند سيرفاس الكانال الثاني اللي هو شنو؟ كانال بور ان سول انترميديير يعني ثبت في الدفوات اسكو قال لك كانال ولا اسكو قال لك سيركوي كي قال لك كانال يعني يقصد به وحده برك ثنيه برك وكي قال لك سيركوي يعني مينيموم فما زوز واضح بعد قال لي كانال برك
نعملوا كور فاللي كان لا فاللي نو خاطر يحسب بالانتربريز فاللي خاطر قال لك بيع للجروسيست يسمي كلمه الجروسيست وديتايون يعني لا فهمت ما تجيش اسمع اللي باش نتعداو لي فورمول انتم في فورمول عندكم مكتوبين من انا جوست هكا باش نفهمهم لكم هيك الماتويات هيك دونك هيك نبداو احنا عندنا دو تيب دونتربريز عندي انتربريز اندستريال هاهلا وعندنا ان انتربريز الثانيه اللي هي انتربريز كوميرسيال انتربريز كوميرسيال انا هيك نبداو بشويه بشويه اول حاجه نحب نحسبها هي الربح الربح في الشركه الصناعيه شو نقولوا له الربح في الشركه الصناعيه مارج بينيفيسيير المارج بينيفيسيير الفورمولا نتاعها هي بري دو فونت موان كو دو ريفيان الربح في الشركه التجاريه شو نقولوا له مارج كوميرسيال مارج كوميرسيال هي بري دو فونت موان كو داشا تذكروا فورمولا كو داشا ولا هي بري داشا بلس les frais d'approvisionnement صحيح ولا؟ هنا بالنسبه اللي نحب نحسب الربح دونك نحب نحسب نسبه الربح يعني تو صحيح ولا؟ تو نجم نحسب نسبه الربح بارابور التكلفه كيما نجم نحسب الربح بارابور ثمن البيع دونك انا هوني باش نحكي اون تيرم دو بورسونتاج يعني باش نخرج التو كي نقولوا تو كي نحب نحسب نسبه الربح نتاعي تو دو مارش هذه تو دو مارش واش معناتها يعني انا نحب نحسب نسبه الربح نتاعي بارابور التكلفه دونك في الشركه الصناعيه هي شنو مارج بينيفيسيير على الكو دو ريفيان يعني تو دو مارج ديما نحب نحسب البورسونتاج نتاع الربح نتاعي بارابور التكلفه في الشركه التجاريه تو دو مارج نقولوا لها تو دو مارج هاي لي فورمول جوست بكري نكتب لي فورمول مارج بينيفيسيير نقولوا لها مارج كوميرسيال نعاودوا كو دو ريفيان نقولوا لها كو داشا دونك متفاهمين اللي تو دو مارج نقصدوا بها هي نسبه الربح بارابور التكلفه اوكي انا جايتك فوالا دونك انا كشركه نحب نحسب نسبه الربح نتاعي بارابور ثمن البيع مش بارابور التكلفه فوالا في الشركه التجاريه شنو نقولوا لها في الشركه التجاريه نقولوا لها تو دو مارك دونك تو دو مارك هي شنو الفورمولا نتاعها مارج كوميرسيال على البري دو فونت يعني نحب نحسب نسبه الربح نتاعي اما بارابور ثمن البيع مش بارابور التكلفه تو دو مارك ما تتقالش في الشركه الصناعيه اما شنو تتقال تو دو مارج بينيفيسيير par rapport تعرفوا بلي نفس الفوال كنقول لكم بارابور الرابور اللي نقول لك عليه تقسم عليه بارابور لو بري فونت يعني il faut que l'image bénéficiaire على البري دو فونت فوالا يعني هنا انا كي نحب نخرج الربح في الشركه الصناعيه نقول لها ماج بينيفيسيير اللي هي بري فونت موان كو دو ريفيان في الشركه التجاريه ماج كوميرسيال اللي هي بري فونت موان كو داشا في الشركه الصناعيه اللي نحب نحسب نسبه الربح نعمل ماج بينيفيسيير على كو دو ريفيان في الشركه التجاريه نقول لها ماج كوميرسيال على كو داشا كي نحب نحسب نسبه الربح بارابور ثمن البيع في الشركه التجاريه نقول لها تو دو مارج اللي هي ماج كوميرسيال على بري فونت في الشركه الصناعيه نقول لها تو دو مارج بينيفيسيير بارابور لو بري فونت اللي هي ماج بينيفيسيير على بري دو فونت انا هوني فهمتوا يعني هوني ربح هوني بورسونتاج نعاود نقول لك باش نعمل هكا خاطر باش بعد ما تجبرونيش هذوما باش نخرج بورسونتاج اون سيبوز كو انا ما حاجتش باش نخرج بورسونتاج اما باش نحب نخرج البري دو فونت انا كي نعطيكم كلام اش معناتها مثلا الكو داشا نتاعي انا تاع نوها هو باش يكون البري دو فونت دونك انا كي مثلا نقول البري دو فونت نتاع نوها باعت مثلا السلام باعتها ب 40000 دونك البري دو فونت نتاع نوها هو 40000 هو باش يكون الكو داشا كاسي فوالا لان لوبجيكتيف نتاعي في دو شحال نخرج البري دو فونت نحب نلوج انا البري دو فونت نتاع نوها ولا نتاع البعض باش نعطيكم الدوني باش نخرج انكوني دو دوني نقول باغ اكزومبل مثلا هوني عندنا اون انتربريز كوميرسيال شنو باش نعطيك؟ باش نعطيك كو داشا استنى لحظه برك سي فادي هذيك ما تحرقنيش الفيلم هوني عندنا دونك الاولانيه هي الكو داشا صحيح ولا؟ هذه الاولانيه الكو داشا ثاني حاجه اللي انا شنو باش نعطيك؟ باش نعطيك بورسونتاج نجم نعطيك البورسونتاج بارابور التكلفه اللي احنا سميناها تو دو مارج نجم نعطيك البورسونتاج بارابور ثمن البيع اللي احنا سميناها تو دو ماركه ماشي واحده نسبه بارابور انا نعطيك تو دو مارج نعطيك تو دو مارج قلنا ديما بعد تو دو مارج ديما 1 بلس بعد تو دو مارج نعمل 1 موان واحد ينرجك تضربوا اذا هذا ضربتوه الاخرى تقسم هذا كي نحب نخرج انا البري
تولي اما الدوب هذوما الدوب هذوما الاخرين البري دون الكود داشا باللوجيك هذايا واضح فهمتني دونك نبداو نخدموا اول اكسرسيس des cosmétiques spécialisés dans la fabrication d'un produit cosmétique New Look. Un produit, donc ce produit est obtenu à partir d'un mélange acheté et stocké. D'autres matières sont incorporées dans le mélange dans l'atelier malaxage afin d'obtenir ce produit. Par la suite, ce produit passe par l'atelier conditionnement pour les mettre dans le dépôt. Donc la distribution du produit est assurée par deux canaux. Un canal de ligne, le grossiste, le grossiste ou le détaillant. Et la production écoulée, on a écoulée, vendue. Donc, on a 8000 pots. Le canal le reste, de la production est distribué aux professionnels qui utilisent le produit cosmétique dans leur activité. Donc, j'envoie les informations. On va dire la quantité produite et vendue pour le Kodesh à Chalet. Le coût de revient unitaire, le coût de revient à l'entreprise industrielle. Et on va te voir les l'entreprise industrielle ou la commerciale. Mais le prix de vente au grossiste, les hommes au grossiste ou bien pratiqué par. Du coup, le prix de vente au grossiste, donc ce qui est le prix de vente de l'entreprise, le grossiste. Les deux qui mettent au, à la tefrakouni, qui ont le haut et un niveau, ثمن البيع نتاع الشركة للgrossiste. qui هو des de marque réalisés. يعني هو الكود d'achat par le grossiste, effectivement. Donc, le taux de marge réalisé par les grossistes est à 8%. Le prix de vente pratiqué par, on a deux frappes, bin haut ou bin pas. Donc, le pas, il y a le prix de vente de ta choune, de détaillant. On n'est pas le prix de vente pratiqué aux professionnels. Je connais bien les professionnels, je connais bien les professionnels, il y a l'entreprise, voilà. Mais en question, il fallait déterminer la quantité vendue aux professionnels. Je sais le professionnel. إذا أخذنا الكلام اليوناني يبقى عليه 8000 وجملة عندنا 10000 donc 1000 ماشي 100 الأولى. Mais pas les déterminer le prix de vente pratiqué par les grossistes. يعني شنو le prix de vente نتاع شكون نتاع الgrossiste. Voilà. أنا أول حاجة باش نعملها أنا ديما نحب نعمل الشيما. هو ما طلبش مني الشيما، mais أنا باش نوضح لي دوني نتاعي باش التلميذ ما يقعدش فلو يعني شو باش يخدم شو ما يخدمش. Donc أول question نكتب لكم question الأولانية. Donc, la quantité est parlée avec le canal 2, quantité vendue de l'espace du canal 2. Donc, j'en ai 10,000 euros, 10,000 euros. Là, on a 8,000 euros qui parlent avec le canal 2. Donc, je n'ai pas 1,000 euros de l'espace du canal 2. Bien, نبداو. أنا باش نعمل لكم الشيما. احنا قلنا بالنسبة للكانال 2 l'entreprise مش تبيع للgrossiste والgrossiste مش يبيع للديتايون والديتايون مش يبيع للconsommateur. متفاهمين؟ Donc, on y a une entreprise, grossiste, détaillant, consommateur. Bien sûr, on y a un cas. Alors, on devient à titre comme le coût de revient par l'entreprise est égal à 15 dinars. À titre comme le prix de vente au grossiste. On a le choix le prix de vente au grossiste. On a le prix de vente dans l'entreprise il y a 20 dinars. Nous avons le coût d'achat, mais nous avons باش يكون الكود d'achat صاحبي هكا الكود d'achat avec chapeau يعملوا الشيفر دافير انا الكود d'achat الكود d'achat نتاعي 20 دينار mais نعطيكم الجروسيست قلت لكم يربح ان تو دو مارج قداش ب 8% وانا شنو اللي طالب مني في الكيستيون طالب مني نحب نخرج البري دو فونت نتاع الجروسيست الكيستيون ثانيه نحب نخرج البري دو فونت نتاع الجروسيست هكا mais احنا شنو نخرجوا قلت لكم انا في الفورمول الساعه كي نحب نخرج البري دو فونت وعندي كو داشا وعندي تو دو مارج بعد تو دو مارج شنو نعملوا 1 بلس تو دو مارج دونك انا وقلنا واحد ديما باش تعمل له تخرج تضربوا دونك افيكتيفمون دونك لو بري دو فونت هي شنو الفورمول اللي باش نستعملها هي كو داشا اسمع لوجيكمون كيما البري فونت يكون اكبر يعني حتى كي نطلق رفيق فوا 1 بلس تو دو مارج دونك هاي كان قلنا في البرنسيبال حتى الجبنه المستقبل غلطه تمشي بها. Ça dépend de la collection. انتوا كيفاش تدوها؟ الكود d'achat نتاعنا اللي هو قداش كود d'achat 20 فوا 1,08 فوالا دونك باش نلقاها 21,6 دونك إذا أنا الجروسيست باع ب 21,6
6 دونك هو بيدو باش يكونوا شنو الكو داشا نتاع شكون نتاع ديكايون دونك هو بيدو باش يكون الكو داشا نتاع ديكايون اللي هي 21.6 فهمتني؟ باهي تو انا مش عطاني هو دوني عطاني البري دو فونت نتاع ديكايون عطاني البري دو فونت نتاع ديكايون 25 دينار عطاني هذه باهي شقال مني في كيستيون 3 يا غير قال لي اعطيني فوالا اعطيني التو دو مارك التو دو مارك نتاع ديكايون احنا فورمين التو دو مارك قلت لكم هي نسبة الربح ايه هي نسبة الربح بارابور نسبة الربح بارابور لا بارابور ثمن البيع ذاك المارك حاجة دو مارك دونك تو دو مارك نتاع ديكايون تو دو مارك نتاع ديكايون فورمين هي شنو هي مارجة كوميرسيال كنتو جيت الشركة التجارية على البري دو فونت المارجة كوميرسيال شنو هي فورمين نتاعها قلنا هي بري دو فونت موان كو d'achat moins coût d'achat صحيح ولا دونك احنا البري دو فونت نتاع ديكايون قداش البري دو فونت 25 moins coût d'achat نتاعو 21,6 sur le prix de vente اللي هو 25 تلقى 0,136 soit 13,6% فهمتني؟ فوالا كيستيون رابعه قال لي احسب لي الريزولتا جلوبال نتاع كل canal. Ça fait le résultat global unitaire نتاع كل canal. أي شنو نعرفوا لي شنو الفورمول نتاع الريزولتا global؟ شنو الفورمول نتاع الريزولتا global؟ الريزولتا global. أي مش حاجة اللي مش تحصل كتبتو. الريزولتا global يعمل لي في الكو بارسيال مال سو كو فاريابل موان كو فيكس. يا في الكو كومبلي chiffre d'affaires moins coût de revient. Ça fait le chiffre d'affaires moins coût de revient. Mais احنا مش نديرو نحسبوا الريزولتا global نتاع الكنال بالنسبه لشكون؟ بالنسبه للونتربريز بيان سور باش نحسب الريزولتا نتاع لونتربريز احنا قداش بعنا من الكونتيتي نتاع الكنال يعني فوا لو بري دو فونت يونيتير اللي احنا قداش بعنا؟ 20 صحيح هي التكلفه 15 موان 8000 في التكلفه نتاعنا اللي هي 15 صح ولا قلنا البري دو فونت تاع لونتربريز 20 اي Donc là, on va discuter avec le comme je prends 40 مليون فهمينا هذه الكل 40 دينار يا سلام باهي كي خرجت الريزولتا جلوبال مش حاجه الريزولتا يونيتير دونك كيفاش نخرج الريزولتا يونيتير فوالا ريزولتا يونيتير باش نقسمها على الكونتيتي 40 مليون باش نقسمها على 8000 باش نلقاها 5 دينار باهي هكا كمان بالنسبه لشكون للكنال 1 دونك نتعداو للكنال 2 باش نحسب الريزولتا global نتاع الكنال 2 دونك احنا قد شفنا الكنال 2 كونتيتي عارفين صح ولا في البري دو فونت للبروفيسيونيل 21 صح ولا الا 2000 في الكو دوريان اللي ما يتبدلش من كنال لكنال اللي هو 15 دينار دونك ابري تو كالكولي تلقى 12000 دينار تلقى 12 مليون 12 مليون هي باهي باش نلقى الريزولتا يونيتير نتاع الكنال 2 ريزولتا يونيتير شنو نعمل؟ دونك الريزولتا يونيتير نتاع الكنال 2 باش نشد الريزولتا جلوبال هي 12 مليون نقسمها على 2000 باش نلقاها 6 دينار باهي اخر كيسيون اش قال لي؟ قال لي كاين لو كانال لو بلو رونتابل كي نقولوا لو بلو رونتابل يعني شنو نقولوا اللي اكثر فيه ريزولتا انا هو اللي فيه الاول ولا الثاني؟ شكون يقول الاول وشكون يقول الثاني؟ فما شكون يقول الاول فما شكون يقول الثاني انا بالنسبه لي كجيستيونير ديما يهمني قداش باش يجوني فلوس في جيبي دونك انا نخلي يجوني 40 مليون جمله ولا يجوني 12 مليون دونك 40 مليون في ديما كي تجي تختار الريزولتا جلوبال يعني كيفاش تعطي الكومونتير ركزوا معايا في الكومونتير كيفاش دونك باش نقول له لونتربريز باش شوازير لو كانال 1 خاطر il a le résultat global le plus élevé نقولوا 40 مليون راهي اكبر من 12 مليون اي malgré que les autres malgré que le résultat unitaire نتاع الكانال 1 اصغر من الريزولتا unitaire نتاع الكانال 2 يعني il est inférieur au résultat unitaire نتاع الكانال 2 ما علاش هذا اكثر خاطر la quantité vendue في الكانال 1 اكثر من quantité vendue في الكانال 2 يعني 3000 اكثر من 2000 فهمتيني واضح هذا بالنسبه لي يكون كملت الاكزرسيس هذايا فوالا لا عندي كوريكشن نتاع البوليتيك كوميرسيال هي الكوميونيكاسيون شنو l'objectif نتاع الكوميونيكاسيون اللي انت تعرف بالبرودوي نتاعك فير كونيتر فير ايمي يعني لو تعرف بعد تخليهم يحبوه بتيل فاسون وبعد ما يحب انت البرودوي شنو يعمل باش يشريه باش يتفرج دونك les objectifs de communication faire connaître faire aimer et faire agir
وقداش عندنا التيب دو كوميونيكاسيون السيبل نتاع الكوميونيكاسيون شكون نجمو نعطيوها تنجم تكون سيبل انترن يعني في وسط الشركات تنجم تكون سيبل اكسترن للمليونير وللبنوك اكسيتيرا باش هما لي تيب دو كوميونيكاسيون عندنا زوج عندنا كوميونيكاسيون ميديا يعني وسائل الاعلام اللي هما كيما شغل البيبليسيتي اللي هما 7 وحيد يسموا تحتهم اللي هما التلفزه والافيشاج والبريس والمجازين والسينما والراديو والانترنت سي بريس اللي هما المجلات هيكم الجرائد اللي تنام كلها جريدة الصباح وجريدة السبونسور جريدة هي في الكوميونيكاسيون اور ميديا دونك في الكوميونيكاسيون اور ميديا اللي هي شنو فما هيك الريلاسيون بوبليك كي تقاموا تبدو في التلفزيون يديروا تبدو شاين باش يعرفوا البرودوي تسمى ريلاسيون بوبليك يبداو يحكيو والا كيما قلنا سبونسورينغ كيما مثلا ماكدونالدز يعمل سبونسورينغ نتاع كوب دي موند نتاع روسيا دونك يتسمى باريناج بالفرنسي ولا بالانجلي يتسمى سبونسورينغ شنو هي الميسينات؟ الميسينات هي السيبور يعني كيما سبونسورينغ راهي الميسينات اما شنو الفرق؟ واحده تدعم كيما نقولوا ايفينمون هيومانيتير ولا كولتوريل كيما شنو مثلا قصر الدهشه نتاع تركيا راهو يعملوا له هكا ترميم كل عام هي فما شركات تمشي تدفع فلوس كيما في الفود تمشي تدفع فلوس والاسم نتاعها يكون موجود كيفاش تتسمى ميسينات دونك الميسينات شكون بالنسبه للايفينمون كولتوريل ولا هيومانيتير هي حاجه انسانيه هي حاجه ثقافيه فكنت السبونسورينغ تبع حاجه فيها سبور اوكي هكا كلام يتبدلوا برا فما الماركتينغ ديريكت يبداو يبعثوا لك ميساج كيما تلقاها فتاه يقول لك مع فتاه راهي عندك بروموسيون دو 20% ولا يكسروا لك راهي كنت تبعثوا ما يبعثوا الفورس دو فونت كجماعه الدبلومي والبوليسورني يجي ياخذوا الكتالوج ودرا شنو ما فهمني هذا الكوميونيكاسيون نبداو نخدموا اول اكزرسيس كيما بعث لي باك 2010 كونترول oui, nous devons faire l'exercice en bas. Je pour assurer l'écoulement, on a demandé l'écoulement, vente, voilà, de nouveaux produits. L'entreprise La Délicieuse décide de réaliser une campagne publicitaire et promotionnelle à la télévision nationale, aux radios régionales et par affichage. Les frais de conception et d'élaboration des messages, donc le message de la tunisienne, de la fille, donc تعديو هذوما وين تعديو في التلفزيون في الراديو ريجيونال وفي الافيشاج. أول كيستيون قلت لكم احسبوا لي لو كود دو شاك سيبور دو كوميونيكاسيون يمشي شنو يمشي يخصكم علاش؟ خاطر قال لك احسب لي شاك سيبور دو كوميونيكاسيون كل واحد وحده باهي نبدا نقرا لكم انا الجمله الاولانيه ومن بعد باش نسمعكم انتم باش تقولوا باهي نقراو ركزوا معايا قال لي ديفيزيون على التلفزيون 20 jours à raison de 30 secondes par jour يعني انا في نهار 30 secondes à 400 dinars les 30 secondes. Oui. ماشي تعملوا؟ 20 في 400. 20 في 400 هذا انا فهمت شو فهمت ولا ياخذ. لا ما تسحقش لا ما فيش تقسم كي تحب تحول اون بليس نقسموا على 60 على 60 كذا في 600 تحول للو ما تسحقش انا خلاص ندير سكوند بوني دونك اصلا هو نقول لك انا قلت لك 20 يوم كل نهار 30 سكوند كل نهار 30 سكوند وين نخلص 400 بعد 30 سكوند يعني انا في النهار نعمل 30 سكوند في النهار نعمل 30 وين على 30 سكوند بخلص 400 يعني جوست مش نعمل 420 دولار واضح؟ باهي 420 يعني مش تكون 400 في 20 يعني مش تكون 800 هذه هي التلفزة 800 باهي اللي بعدها الراديو ريجيونال 40 jours à raison de 5 fois par jour لمدة pendant 30 secondes à 100 dinars par jour. معناها 40 لا 40% أو تعطيني بجور ولا أنت ديما تشوف الخلاص تشوف ديما الخلاص ما خلي 100 في النهار اسكو يهمني في قداش من مرة ولا في قداش من سكوند دونك انت شوف تعملي باش تعملي 100 لا 40 تبقى 400 اوكي 400 هذا بالنسبة للراديو تعطيو اللي بعدها بالنسبة للافيشاج قال لي سون بانو بوبليسيتير دون لي غروند اغلوميراسيون يعني العواصم الكبرى كما نقولوا السواحل الحمامات اكسيتيرا pendant 40 jours et à 2 dinars le panneau par jour. 2 dinars le panneau par jour. 2 dinars le panneau par jour. Vous voyez le panneau ou un panneau? 900 Voilà, donc on va payer la classe 2 dinars le panneau par jour. Donc نعمل 2 في قداش من panneau 100 في قداش من نهار في 40 باش نعرف كيف 800 هذه الكيستيون الأولانية كملت تحسب le coût de chaque support de communication. Question الثانية قال لي déterminer le coût de la campagne publicitaire et promotionnelle budgétisée اللي هو البيدجي دو كوميونيكاسيون فالي يحسب لي التكلفة الجمهورية. التكلفة الجمهورية فوالا صحيح
كيستيون دونك انا باش نكتب هوني انا هي ديزيام كيستيون شنو نعمل 8 مي باش نزيدها 400 باش نزيدها 8 مي من غير ما ننسى الكونسيبسيون هذه ما لازمش ننساها اللي هي 3 مي دونك الكل في الكل باش تلقاها 23 مليون. اخر كيستيون قال لي كاين الامباكت كلمه امباكت شنو معناتها شنو هو التاثير شنو ليفي de cette campagne publicitaire et promotionnelle sur la structure des charges prévisionnelles. شنو الامباكت تاع الكامباني publicitaire اللي هي على structure des charges. شنو لي شارج لي تيب دو شارج اللي عندنا؟ شنو لي تيب دو شارج اللي عندكم انتم في مخكم؟ عندنا شارج ديريكت وشارج انديريكت ما عندها حتى علاقه وعندنا شارج فاريابل وشارج فيكس. البوبليسيتي تبع شنو؟ فيكس. فيكس دونك انا كل ما نزيد نصرف تو انا نصرف 23 مليون بوبليسيتي كومباني بوبليسيتير يعني elle fait augmenter quoi les charges fixes. donc يقول لك شنو الامباكت تعوضوا جملته كل l'impact de cette campagne publicitaire et promotionnelle elle fait augmenter les charges fixes. ما تفهمني؟ ها هي حكايه الكل. voilà. Merci pour votre attention. N'oubliez pas de cliquer sur le bouton s'abonner et d'activer la cloche de notification pour suivre les prochaines vidéos.